شعيرة كلبية يفعلها الشيعة الإمامية. وكما رأيتم أحمد الشيرازي ابن صادق الشيرازي خرج من قبل ودافع على أرض الكويت، ودافع وقال هؤلاء الذين يسمون أنفسهم بكلب الحسين أو كلب الزهراء هذا أجر عظيم وهذا شيء جميل، ويوجد من يسمي أنفسهم من علماء الشيعة كلب الباقر أو كلب الصادق، ولا يجوز لك أن تنكر لأن هذا اسم جميل وعظيم. ألا يعلم هؤلاء الجهلة أن آل البيت كانوا لا يقتنون كلابا؟ المهم، بعد أن دافع عن هذا الاسم خرج أحد الشيعة وأراد أن يطبق فتاوى مراجع الشيعة، فجعل أحد أصدقائه يربطه بحبل والثاني ينام على بطنه ويزحف على بطنه وكوعه كالكلب إلى القبر المنسوب إلى الحسين رضي الله عنه. هانوا على الله فخذلهم، حتى الحيوانات يتشبهون بها. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟